بسم الله الرحمن الرحيم. أبطال المجاهدين يصدون محاولة اقتحام الدواعش على مشارف مدينة الباب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هاي مدينة الباب. الله أكبر. تمام تمام. يا شباب ان شاء الله سكروا الباب. يا اخي خلص انتوا هيك صار ما صار دقيقة. الله اكبر يا جماعة.